amis, j'espère que vous allez bien. Fin de la vidéo, on va traiter le deuxième chapitre concernant le module de recherche opérationnelle, l'ISMITO programmation linéaire, cas général à plusieurs variables. Où là, on va traiter l'algorithme du simplex à travers la méthode des tableaux. Donc, il y a un programme linéaire qui a deux phases, il y a deux phases, début. La phase الثانية هي développement ou puis la phase ديال la fin. دونك بالنسبه للديبار كنكوليكتي لي دوني ديال التمرين عطاوهم ليا، من بعد كنشد دوك لي دوني اللي كوليكتيتهم وكنحط لا فورم كانونيك دو بروغرام لينيير، صدير داك البروبليم اللي كنحاول انني نلقى له لا سوليوشن نتاعو، كنحول من لا فورم كانونيك لا فورم ستاندارد، صدير من لي زينيكواسيون لواحد لي زيكواسيون. من بعد كنشوف راسي واش كنطيح فواحد لا سوليوشن انيسيال رياليزابل، وهنايا كتمكن ليا باش انني نلقى لا سوليوشن اوبتيمال. ولا ما لقيتش لا سوليوشن اوبتيمال c'est-à-dire que je vais améliorer ديك لا سيتوياسيون باش عاد نطيح في لا سوليوشن اوبتيمال. وإلا ما لقيتش راسي عاوتاني طحت في لا سوليوشن اوبتيمال je vais encore améliorer ديك لا سوليوشن حتى نلقى لا سوليوشن اوبتيمال ou bien le meilleur choix. وهنايا كنطيح في لا فاز دو فام اللي كنلقاو لي فاريابل دو ديسيزيون ديالي وكنلقى le meilleur choix optimal. Donc هنايا هادشي on va traiter à travers واحد les exercices. Il faut noter que les variables hors base هما les variables nulles وهما les variables sortantes، وبالنسبة les variables de base هما les variables non nulles. Donc شنو هما les variables entrantes وشنو هما les variables sortantes؟ كيفاش كندير نعرفهم؟ بالنسبة la variable entrante il correspond au coefficient le plus élevé dans la fonction objectif، يعني هي المعامل اللي كيكون كبير في la fonction objectif. بالنسبة la variable entrante هو les rapports ديال les second membres qui correspond au coefficient de la variable entrante. Donc هادشي غنتعرفوا عليه à travers l'exercice. Donc l'algorithme du simplex ou bien la méthode des tableaux. بالنسبة لهاد la méthode des tableaux ou la méthode du simplex, il peut être présenté sous forme de tableau qui permet de faciliter les calculs. هاد la méthode du simplex هي اللي كتمكن ليا أو هاد la méthode ديال les tableaux هي اللي كتمكن ليا أن يكون عندي ساهل la méthode ديال الكالكول، يعني كتسهل ليا la méthode ديال الكالكول ماشي فحال la méthode العادية اللي هي ديال التعويض. دونك هنا اول حاجه غادي نتريتي ليكزارسيس ديال باج 38 اللي كاين في الكتاب. دونك عندي هنايا واحد ليكواسيون ديالي اللي هي الماكسيموم ديال زد كتساوي ليا 7x زائد 5y. عندي لي كونترانت ديالي هما ثلاثه ديال لي كونترانت. الوغ عندي الكونترانت الاولى هي 4x plus 3y plus e1 est égal à 240, 2x plus y plus e2 est égal à 100, y plus e3 est égal à 60. عندي x il est supérieur ou égal à 0, y supérieur ou égal à 0, e1 supérieur ou égal à 0, ainsi de suite حتى e3 حتى هو supérieur ou égal à 0. دونك شنو هو x وشنو هي y شنو هو e1 e2 et e3. دونك بالنسبه لي x et les y هما les variables décision. بالنسبه ل e1 e2 e3 كتسموا ليا les variables d'écart ou bien les variables de base. و les variables de base كنا قلنا هما les variables non nulles. دونك بالنسبه للطابلو ديالي راه ساهل، كنشد هنايا غير كنعوض هاد لي زيكواسيون ولا هاد لي كونطرانت ديالي كنعوضهم في الطابلو. دونك كنرسم واحد الطابلو اللي كيتكون ليا من لي فاريابل دو ديسيزيون. هاد لا بارتي كتكون مخصصه غير لي فاريابل دو ديسيزيون x et y، وهادو بور لي فاريابل ديكار e1 e2 e3، وهادو اللي من هاد الطرف هذا كيتسموا ليا لي فاريابل دو باز e1 e2 e3. هنايا كنحط les coefficients relatifs à la fonction objectif اللي هي z. هنايا هما اللي كنا قلنا ديال le second membre des écarts هما هادو. le second membre des écarts هما هادو. وهنايا اخر ايتاب اللي هي لا فالور دو z، يعني الاخرى فاش كنجي نعوض في لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالي ا ترافير هاد لو سيكون مومبر ديال لي زيكار. دونك هنايا غادي نعوض هاد لي زيكواسيون ديالي في الطابلو ديالي. دونك هنا عندنا 4x زائد 3y زائد e1 est égal à 240. هنا غنعوض في الطابلو ديالي. دونك بالنسبه لx فيها 4، دونك غنكتب 4. بالنسبه ل y في ليكواسيون الاولى عطيني 3. بالنسبه ل e1 في ليكواسيون الاولى كاينه، دونك غنكتب لها 1. واش e2 كاينه في ليكواسيون الاولى؟ e3 كاينه في ليكواسيون الاولى، دونك ما كاينينش غنحط ليهم 0 0. بالنسبه لو سيكون مومبر دي زيكار عاطيني هنا كيساوي ليا 240 في ليكواسيون الاولى، دونك هنا غير كنعوض. دونك سي 240. بالنسبه ليكواسيون الثانيه عندي 2x plus y plus e2 est égal à 100. دونك غنجي نعوض x فيها جوج، يعني الكوفيسيون ديالها هو جوج، y الكوفيسيون ديالها هو واحد، دونك غنحط لها واحد. e1 واش كاينه في ليكواسيون الثانيه؟ لا ما كايناش، دونك غنحط لها 0. e2 واش كاينه في ليكواسيون الثانيه؟ وي كاينه، دونك غنحط لها واحد. e3 واش كاينه في ليكواسيون الاولى الثانيه؟ نو ما كايناش، دونك غنحط لها 0. بالنسبه للسكون مومبر دي زيكار عطيني هنا كيساوي ليا 100، دونك غنحط 100، نكتب 100.
بالنسبة ليكواسيون الثالثة عطيني y plus e3 est égal à 60. واش هنايا كاينه x في هاد ليكواسيون الثالثه؟ نو ما كايناش، دونك غنحط لها 0. واش كاينه y في ليكواسيون الثالثه؟ سي كاينه، غنحط لها 1. بالنسبه ل e1 واش كاينه في ليكواسيون الثالثه؟ ما كايناش. e2 واش كاينه في ليكواسيون الثالثه؟ ما كايناش، دونك غنحط ليهم 0 0. وبالنسبه خلاص ال e3 راها كاينه في ليكواسيون الثالثه، دونك غنكتب لها 1. و لي سكون ممبر دي زيكار عطيني كيساوي لي 60، دونك غنكتبو هنايا 60. دونك وبالنسبه لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالي عطيني 7x plus 5y. دونك هنايا غادي نعوضهم. عندي بالنسبه للاكس الكويفيسيون ديالها هو 7، بالنسبه لاي الكويفيسيون ديالها هو 5. e1 واش عندي في هاد لا فونكسيون اوبجيكتيف؟ نو 0. e2 واش عندي في لا فونكسيون اوبجيكتيف؟ نو 0. e3 واش عندي في لا فونكسيون اوبجيكتيف؟ 0. ما كاينش، ما عنديش. كتذكير فقط، هاد لا فالور هو الكوفيسيون دو سيستيم دي كونترانت، يعني هذا الكوفيسيون ديال السيستيم ديال لي كونترانت. هنا في هاد ليكواسيون الثالثه قلنا x كتساوي لي 0، دونك هذا سي ان كوفيسيون دو سيستيم دي كونترانت. هاد 0 هذا هو الكوفيسيون دو لا فونكسيون z. لو كوفيسيون دو لا فونكسيون z سيتادير المعامل اللي كاين هنايا عندي في هاد لا فونكسيون اوبجيكتيف z. واش انا عندي e1 e2 e3؟ ما عنديش، دونك كنحط لهم لا فالور 0 0 0. هنايا هذا هو لو سيكون مومبر ديال لي زيكار. دونك هنايا ها لو سيكون مومبر دي زيكار. في ليكواسيون الاولى كتساوي لنا 240، ليكواسيون الثانيه كتساوي ليا 100، و ليكواسيون الثالثه كتساوي لي 60. بالنسبه لو سيكون مومبر دي زيكار هو هذا. لا فالور دو زد هنا غنحددوها. كيفاش غنديرو نحددوها؟ خصنا نحددو هنايا البيفو، وباش نعرفو بانه البيفو كيخصنا ناخدو لا فالور لا بلو غروند من لو كوفيسيون من لا فونكسيون اوبجيكتيف. يعني كنشوفوا الكوفيسيون لو بلوز élevé في لا فونكسيون اوبجيكتيف، و بيان سور الكوفيسيون لو بلوز élevé في لا فونكسيون اوبجيكتيف كيبان لينا هو نومبر دو 7. دونك هنايا غنشد الاول لا كولون ديال بيفو. دونك لا كولون ديال بيفو هي هذه. دونك انا الاول هنايا بماركر باش يبان لكم. دونك هذه هي لا كولون ديال بيفو. دونك انا خصني نحدد حتى لا ليني ديال بيفو. الو باش غنحددها غنشد هاد السكون مومبر ديال لي زيكار غنقسمو على لا كولون ديال بيفو، يعني هذا على هذا، هذا على هذا، هذا على هذا، انسي دو سويت. دونك هنا غنقسمو 240 على 4، نشوفو شحال غتعطينا 60. دونك غنحطها هنايا 60. غادي نقسم 100 على 2 غتعطيني 50، دونك غنحط هنايا 50. غادي نقسم 60 على 0 غتعطيني 60. دونك لا داعي انني نقسمها في الكالكول، دونك غتعطيني 60. دونك هنايا بالنسبه للسيكون مومبر كما قلنا دي زيكار، كما قلنا في قبيله في القاعده كتقولك بانه خصني تكون لا فالور لا بلو بوتيت، وبالنسبه لا فالور لا بلو بوتيت هي 50. دونك 50 سي لا فالور لا بلو بوتيت. دونك هذه هي لا ليني ديال بيفو. دونك غنبقى غاديه بحال هكا، يعني غنسطر لا ليني ديال البيفو ديالي هي هادي. دونك انا لقيت لا كولون اي لا ليني ديال البيفو. دونك هنايا غادي ندوزو للدوزيام طابلو. دونك هاد اكس هادي في الدوزيام طابلو غتخرج، غتكون اون فاريابل سورطونط. دونك هنايا في هاد البلاصه هادي اللي عليها لانترسيكسيون ما بين لا لين ولا كولون كتعطيني بيفو. هذا هو البيفو، كيتسمى لي البيفو. هذا هو البيفو ديالي. البيفو ديالي هنايا في هذا الطابلو هو 2. دونك هاد اكس غتكون عندي فاريابل سورطونط هنايا. دونك هنايا في هذا لو طابلو سويفون غنكتب هنايا اكس، وهنا غتبقى او 3، هنا غتبقى زد، وهنا غتبقى او 1. دونك بالنسبه للدوزيام طابلو ديالي اللي عندي هنايا كما قلنا هنا غنرسم لو طابلو ديالي لي فاريابل دو ديسيزيون، لي فاريابل ديكار اي لي فاريابل دو باز. دونك هنايا هذه غتكون اون فاريابل سورطون اكس. علاش؟ حيت قلنا لانترسيكسيون ما بين لا لين ولا كولون ديال البيفو لا لين ولا كولون كتعطيني بيفو. دونك داك البيفو ديالي هاد لا فاريابل هذه غتكون سورطون. دونك هنا هادشي اللي كتبته هنايا. دونك هنايا غادي نجي للغومبليسمون ديال هاد الطابلو ديالي. دونك هنا كما قلنا لانترسيكسيون ما بيناتهم بجوج، ما بين لا لين ولا كولون غتعطيني البيفو. دونك هنايا غنشوف كاملين هاد لا كولون كامله ديال البيفو غنردها 0، من غير البيفو غنردو 1. دونك لا كولون ديالي كامله 0 من غير البيفو اللي غادي يبقى 1. وبالنسبه لا لين ديال البيفو كنقسمها على البيفو. كيفاش غادي ندير لها؟ ها لا لين ديال البيفو ديالي، هذه هي لا لين كامله ديال البيفو، وهذه لا كولون ديال البيفو. لا كولون ديال البيفو كامله